سلام كبرات تلتي همي علخم من لهم دماغ هم تلمود نباخم زحر نايم وانا ونقد سنوع بالتات كم سعب والدنا الخملنا كسامودات تكاتلنا channel لو سبسكرايب نقبرخم كسامودات تخاتاتنا نب وانا وقداتنا كنبلينا أمريكا ودب بحرين مركب إثيوبيا تقبر زلا سعري دقفية كتبل بأمباسادرام أبي إثيوبيا ريسيفين ماسينغا قلي سلام أمباسادر ريسيفين ماسينغا إثيوبيا ودب بحرين مركب تقبر زلام سلامون دبلوماسيون صحتات منجست أمريكا كم زتقف أفليتو مالهم أمريكا مسقن دي مشارخ إثيوبيا بمنتحبارة بزوبا قرن أفريقيا سلام من دحنتن مرقص كم تسرحون وسخم قليصهم أتوما أمباسادر قدم منستر أبي أحمد إثيوبيا بسلاموي حبرا وربحان مدخل مهاب مقبال نابلا ناي ودب بحري طلبات نمعوات كتسرح مخانا بتدقاقامي كم زقلصون حبيرهم إرسفين ماسينغات هاجر سفيح بزحي هزبي زلوان بغلط فغطباوي عبيد تمزقب كم زلان خمودما هزي غلط فغطباوي عبيد كقصل تسبيتي قبار كبل أقلقل زينا إثيوبيا يحبيرو زلهم يوكرين أب مأخذ بحري أب لعلي ميسايلات زعنت مركب روسيا دبداب بحر مكيادا بوتين ترامب بتليفون تزراريبهم نسعبون ترامب بوتين متقعتك فزم كم زخونه يعتنك غزلهم يوكرين أب لعلي ميسايل زعنت مركب روسيا أب مأخذ بحري دبداب بحر مكيادا بوتين حدن كفدي قدني بمبال ترامب يعتنك غزلهم ترامب دحرتي متقعتي مس بوتين بتليفون دحر مزرابهم بوتين دما نتي أب لعلي ميسايلات زعنت مركز تفزم متقعتي ترير قبل مالسين كبلو مخاني حابيرون كبل قليسلهم سبمزي روسيا بربع مشتنتي ترامب زبلو حق كوانت زبلوم وتدراوي قبر ملسي مهابقن كم قندي أمارازي كم زوسدو حبيرو مالوم ترامب مس بوتين العلي حاد ساعة دحري مزرابيوم أب محبرو ميدو أب زكا فلو صحف زي أب منغوريسيان يوكرين غصبتاوي سلام كم زي خلي قليزو زولوم بمنغس روسيا اتونن مع خل زينام RIV نوفوسكي بوتين ترامب يوكرين نتي زكايد زتا نمزراق تسرح كم زلا محبارو يقاليحم بتوسخي روسيا منغس يوكرين ناب قبر شبراو قجلم كمستغيرتها مع خل زينا وسخ حبيرام مراحتي أمريكان روسيان يوكرين بحد سنة عابل علي مسائل زي صحنة وتدراوي مركب روسيا متقعتي دحري مكياد يوم بتليفون تزراري بومزلهم ترامب بوغنو يوكرين قديما بزعبات متقعتين أمريكا ون كم زي حبرتا يجلس منستر اندستريا وطنات يوكرين يوريس ساك مس راديو فور وورلد نايت عبز قبرك على محتت روسيا عابل علي يوكرين خبير متقعتا مسائلن درونن مسفصمت أمريكا عابل علي روسيا زيادة أجدان صغتن كتقبر تثبيت كم زي نبرو حبيرم ترامب ناب سلطان كمزن كلهم تي أب خلتين زلو كنات أب حدا معالتي دو كبلو الزبل محسن تغريبو ولا كوانت نبرم كساب عزيقن نتي خنات تطو كبلو اي خالنيوم كبرات تخاتلتي بزعبات إيرترا زحاوز حدش إجدا مجشة أنتي نفلت ترامب نحدقات هاجرا وجحنت بمتغاز كاب 10 هاجرات نابا أمريكا نسجشو إجدا كم زنبرا وايت هاوس حبير منبارو يذكرهم إتي بريزيدنت حق إنيام محاشات انت ترايو خمون أبزي أب ملا عالم حدش يسجمات زرع اللزلوان توسختي هاجرات كوسخان إتي زرزر كخلصان كم زخل جالسيم ترامب نابز توسن هاجرات زنتا زرع إجدا مجشة كان برن كلهم زين خلاي جزيم نسو أب قدما إبرة سلطانو مالتهون أب خلتشن عصر شعاتن تماسالي سزاز فري منبارو يذكرهم ترامب نزيقاتات 10 هاجراتنا بأمريكا كي قعزم زيقد حدش عواج زفر مخونم تن هاجرات إرترا سودان سوماليا يمن ليبيا أفغانستان ماينمار تشاد ديمقراطياوي ريبوبليك كونغو إكواتوريال غيني هايتن إيرانن مخانون يفلتهم زيقاتات بخفيل ناي ميغشا قدب زقاتمن بتوسخي شوحات هاجرات دمام بروندي كوبا لاوس سيراليون توغو تركمستانن فنزويلان كم زخونا يفلتهم زيقدا كابسوني زجمر مخانو يفلتهم قدمي 8 عام تماسالي سقمتي هاندبت مستوسدم اب ملا حجر اب زركب معرفون فرتي هوكت اغتيلو من بارز فلت خوينم ازي ناي حجا قدمو وحد معالتات عدل هيبولم علامه مقادزي مغشاون نامريكان حدغنيا كاب زخون وصاتنياتات ككلخلهم كم زخونه زبل حبريتا ملختيم ترامب اب مربب حبريتو تروس سوشال اب زلطفو فيزيو كم زملختون تخونم اختياب غربا وان اب كولورادو سفصم متقعتي قبر شبرام نتي بقبو زي تمرمرو صاتنياتات زيغاتات بسعبو خبير حدغا كم زغله يغلصم بسنبت اب كولورادو حدا سبا جهو نزتتحازو اسرائيلاوያን مدغاف اب استاكبو سبات متقعتي بمفصامو 12 سبات اقصيلو نيرم اتي متقعتي فصيمو استباله استخصص سب جبزاوي مخانون تفريتم ترك هليكوبترات تي 129 اتاك سوماليا ابركيتالام بغدام بريزيدنت رسيب طيب اردوغان مس سومالياوي مزنو شيخ حسن محمد بتليفون استزراره بخوينو دحري زرربوم دمام تركينا الشباب نمكاتن محجاز سلسته تي 129 اتاك هليكوبترات سوماليا كم زوفيتي تغليصم بزيكا اتن نايو هليكوبترات نسرع اغلغلوت خمون نوج كوعلا زخلا خلته توسختي هليكوبترات كم زبركته تيغلص يزالهم ابز حلفه سومن طرح
4 ነፈርቲ ቱርክ A400M ኣብ መቃድሾ ከም ዘዕለባ ዝተገለጸ ኮይኑ ኣብ ቀረባ እዋን ድማ ብዜካ እታን ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ፓይራክተር ክልተ ኣራግቺ ድሮን ንሶማልያ ከም ዘወፍየት ተገሊጹ። አንካራ ኣብዚ ቀረባ እዋን ምስ ሶማልያ ዘለዋ ሽርክነት ብምስፋሕ ኣብ ሶማልያ ዘለዋ ሰራዊት ናብ ልዕሊ 500 ብምዕባይ ሓይል ባሕራ ኣብ ሶማልያ ንምዕቃብ ኣብ ስምምዕነት ከም ዝበጽሑ እውን ተገሊጹ እዩ። حزون نغزلالنا كبرات تخطاتلتي بسانا كتخونو نعدمكم دكتور مهليت قعش تركبو متخصصتي سومات عنانا بيت فرد قريبهم لعلوا بيت فرد فيدرال كفل عرادا اب لعلي توم شمونت سومات عنا بسوني نابغسي كام زغربو زحبش حبيرو منباري فلاتيوم عبتي بسوني استخايدة مسرح فردي بوليس نتي قداي وسانا نكبتو سخي عسر 4 معلتاس كوهابو حاتي تو كوان تنبرم اتي بيت فردي تمالي ابزهابو وسانا جن نتي ببوليس تحاتتوني عسر 4 معلتات قزيم بغرب اما حيشونا بشمونت معلتات يجيروهم عدقوا لشديش ورح عن زغنات دكتور مهليت بزعبا نتفتا سوميات عنا BBC فوكس اون افريكا قال محتاج دحري مهابا دحري حدا معلتي اب تحت قيدي كم زاتوت صدرا قليصويم اتوم مهليت تركبهم شمونت سوميات عنا عمص نسرعات البونتن على علم بزبل يوم تخصصهم ناصادف امباسورا زسنتق صرغا قوم اتلها نارده تمرقم اب كتما سنعف 17 كيلومتر رحقات تركب من محدار كبابي غولو بحيلتات مكلخال ازي معخل تانيصو اب غولو ببغاسنا بتلها نارده زتو حادش ناي صرغا مسمري تمريق زلم ابتي اغاطامي منستر عيون محبراوي دحنتن ويزرو الغبراب حلافي ودباوي غدايات تغدفاتو يوسف سايك ازازي اتي معخل برغادير جنرال تخله كفلاي بريزيدنت حمادي ويزرو تخله تسفا ميكيل زركب أزز سراويتن سبسلطانن منجستن جنبارن أبستر خبلو بتغلال حلقة ستاف حالتات إرترا جنرال فيليبوس والديوانز محداري زوبا دوب آتو هابتاب تسفاسيونن ريفان بمغراز ومرغطاتي سنسرعات بوقعي عب قولو تخايدوم ازي عب نزوبا سنعفة تسريح زولو ناي حمد سرقيا كاب قولو تبقيزو نقوبو امباسويرا بماخل بمسنطق نكابي عادتات ملكح داقا مكو آسد لعلواي تحتوين مردبة يمان نزاقامن ان حلفة ساري دل داقا عبزبال بوتا بمبصح نابتالها نارده زوسد صرغا مخاني تغليصم صرغا زين قصالي كابزي زلو بوتا بخمي نزي استرفه مبرقاوي اصادف سنتقو ناب زوبا سمينا بحرنا كابي بعل فرو رافائيل بويا كراخب قصلن كم زخل بحجي كحسبلو كم زغباون حبريتانا ملختم بسنكي كونات حلحر كاب منبر ابايتم تمزابيلوم نعل خلت عامتات اب بورت سودان كابيان تعاقبهم زلو سوداناوين زيغاتات ناب مربتون ملاس باما يزغصر اوتوبسات ناب زوباتات كارتوم جزيران سرناين ناتغعزا كم زلوا تحبيرم ازي كله زصعب كونات حدحد مولتون امراتن ايثيوبيا كينيا تشاد بمجمريا تحتتي مخانني يغلصلهم خالوت هاغراتون كتلما كلوا ايرترا اتا انكو اب غوني تسلفا زغبا حغزات تهب زل هاغر مخانون يفلطيم كبل ابومبر لالاوي بايتو سودان عزاز سراويت منغستي تاغرن ليتنال جنرال عبد الفتاح البرهان قليصلهم يونايتد كينغدم مس روسيا جيت كيفتر ابز سغلو زلوان لعلي ميتشح حدستي سبال ونفرتينا بيوكرين كبت حقالات يالم انجليز بزيكاتي زحلف عمت زلاغتن 10 شح يو اي في كسب ميازيا 2026 ميتشح زغنا حدستي سبال ونفرتينا بيوكرين كتب حقالات يازلم اتيوسانه مستي بريطانيا حدش تحت استراتيجيكاوي مكلخال جماجم زغاتميو كتب لي غليصام كابزي كل ساعات هاجر خمتي قدم خلته معلتي زبزبنايوم روسيان تشاينان خم سغاتات زرزيراتو كم زلاز قلص خوينوم اتي سند لندن ادلاي انت خوينو كتقالس دلوتي مخاناون قلصيم لندن كيف حدث سبال بونفرتين مغرب 350 مليون باوند 470 مليون دولار كم زمدبت لومي ابزوصو مغلصي منغستي حالتات يوكرين ادمعنت وق زبال بونفرتي اريوميوم طلب سبال بونفرتي كيف نقطبا عباي بريطانيا عبيو كتب القليص زلام موسكو بوغنا زخونت هاجر توسدو زخون يخون سغمتيم انت لاي يوكرين قربوت اصوات وتدراوي علامات اب مكتال كم زي عقتا قليصام نوتدراوي حيلي عباي بريطانيا حبرت اوروبان نمنقاف تغباراتهم اوروبا زسفح قجت كسعب كم زغلات انقيام نابتي ناي موداتا زينانا كنبل امريكا نتراوري قرطا حاتيتاتولام قدم حزي ابسنيت امريكا قريبو نمرعتي بركنا فاسو كابتن ابراهيم تراوري زخصص ازازي افريكوم جنرال مايكل لانغني قرطا حاتيتولم بريزيدنت ترامب تاغر ابز حلفه جيتات كاب مصنح مسوادغو نقدميت كتسغوم اب تصعرلو زلاوان اتي زبلاشو زمدنا امريكان افريكان نمرام حادش منغدي نزتن مفتارن زعلمه بمنستر غدات وصا امريكا ويل ستيفنسون زمرح لوخنا بوادغو
ተወዳዳሪ ምልኣኹም ቅድመ ሕዚ ዝሃቦ መደረ ይቅርታ ሓቲቱም ስቴቨንሰን ትማሊሶኒ ፕሬዝደንት ትራምፕ ኣብ እዋድጉ ኣብ ዝነበረ ዑደት ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ይርከብ ክልቲአን ሃገራት ዳግማይ ንምዕራይና ናብዚ መጺና ዘለና ክብል ገሊጹ ዓላማና ድማ ምስማዕን ኣብ ሕድሕዳዊ ምክብባርን ላዕላዊነት ዝተመስረተ ዝምድና ምህናጽ እዩ እዚ ድማ ንቡር ናይ ዋሽንግተን ዕላማ ክብል ገሊጹ እታ ምዕራባዊት ኣፍሪካዊት ሃገር ካብ ናይ ወጻኢ ጽልዋ ናጽነት ክትረጋገጽ ርኡይ ለውጢ ከም ዘርአየቱ ንሕብር እዩ ኣድላይ እንተኾይኑ ጀነራል ማይክል ላንግሊ በቲ ዘይሞያውን መሰረት ዘይብሉን ክስታት ቅሬታ እንተዘይሓቲቱ ካብ ስልጣኑ ክባረር ብምባል መልሲ ሂቦ እቲ ጀነራል ኣብ መልሲ ናይዚ ድማ ከምቲ ዝገለጽኽዎ እቲ ውልቃዊ ትዕብዝተይ እምበር መርገጺ ምምሕዳር ትራምፕ ኣይኮነን ክብል ገሊጹ ርኡይተይ ኣብቲ ቅድሚ ትራውሬ ናብ ስልጣን ምምጽኡ ዝነበረ ወታደራዊ ኣረኣያ ዝተመርኮሰ እዩ ኣብ ቡርኪና ፋሶ ብዙሕ ይካየድ ዘሎ ቡርኪና ፋሶ ኣብ መሰረተ ልምዓት ቁጠባን ትምህርትን ቁልጡፍ ምዕባለታት ትገብር እያ ዘላ ስለዚ ዘመረዳ ይቅርታ ይሓትት ኢሉ ኣብቲ ጸብጻብ ኦል ኣፍሪካ ከም ዝሓበረው